مرحبا، أنا دكتورة نيفين شقير. بتعانوا من ضغط الدم المرتفع؟ إذا كان جوابكم نعم، بتعرفوا أنكم أكثر عرضة للإصابة بالنوبات القلبية والسكتات الدماغية، وبتعرفوا أنه أكثر من 50% من حالات ارتفاع ضغط الدم مرتبطة بمسبب خفي ما يسمى بمتلازمة توقف التنفس أثناء النوم، خصوصا ارتفاع ضغط الدم اللي ما بيتجاوب مع العلاجات الدوائية. ببساطة متلازمة توقف التنفس أثناء النوم هي عبارة عن نوبات لتوقف التنفس أثناء النوم بصاحبها لانخفاض مستوى الأكسجين في الدم، فبصير عندنا تسارع في الدورة الدموية من أجل تعويض هذا النقص، ومع الوقت بصير الشخص يعاني من مشكلة ارتفاع في ضغط الدم. الشخص اللي بيعاني من هاي المتلازمة قد لا يدرك هذا الشيء، ولكن من أبرز الأعراض المصاحبة هي الشخير. فإذا كنت شخص بتعاني من ارتفاع ضغط الدم ومن الشخير وأثناء النهار بتعاني من التعب والإرهاق والنعاس أثناء النهار ولأن صحتك بتهمنا، ندعوك لاستشارة مجانية بهذا الخصوص. احجز موعدك للاستشارة المجانية اليوم.